قالوا ناس زمان وعرفوا ما يقولوا: ما تبكي على اللي كرهوك، ابكي على اللي حسبتهم حباب وغدروك، وفي لحظة باعوك وما راعوش العشرة وخانوك. وكما قالوا ناس زمان: أصلك أصلك وما ينفع غير الصح، مولات النية الصافية عليها ربي يفتح، تطول ولا تقصر يجيها السعد والربح.